السلام عليكم كاملين. شكرا بزاف على les commentaires اللي كتبتوا لي في la vidéo الاولى. Vraiment فرحت بزاف بداك الرجوع اللي وصلني على la vidéo وداكشي. انا بغيت نكون مختلفة ونهضر بالدارجه، واخا انني كنهضر بلغات واحدة اخرين، ولكن حنا كنعيشوا في المغرب وداك les vidéos اللي بلغات واحدة اخرين راهم كاينين، donc انا بغيت ندير شي حاجة مختلفة على الناس اللي كانوا قبل. Donc شكرا لكم كاملين اللي شجعتوني على هذه الفكرة. بحال اللي قلت لكم، انا غادي ندير une vidéo، ندير un maquillage plutôt على داك la vidéo الاولانيه. Donc c'est واحد le côté شوية bronzé marron وداكشي. C'est le maquillage que je porte d'habitude تقريبا chaque jour ملي كنكون خارجه شي بلاصة عجباني ولا شي حاجة. انا في واحد البلاصة مبدله دابا حيت je suis pas في الدار، je suis في الجامعة اللي قريت فيها، ولكن قلت غادي ندير فيديو هنايا حيت je vous ai promis انني نديرها في ال week-end. كما كتشوفوا، انا ما دايرة والو في وجهي دابا، je suis بحال هكا، غير تفركست على راسي شويه، درت واحد ال brushing، و j'espère que هاد la vidéo ما غيكونش فيها ال problème د الصوت اللي كان فيها في la première. J'ai changé de PC، حتى هو بدلت ال PC باش نشوف واش هاد المرة غيكون هادشي حسن. Donc غادي نبداو tout de suite بال maquillage اللي درت المرة الاولى. غادي نجمع شعري d'abord. Bon، مشيت لتما ولكن ماشي مشكل. Alors اول حاجة كنبدا بها هي la crème ديال BB crème د نيفيا، تندير منها شويه، هذه تنديرها chaque jour. Vraiment كناخذ une toute petite quantité، كناخذ غير شي شويه، واحد القطيره، وتندير في les points اللي pour étaler avec ma main. علاش كندير ma main؟ حيت ال produit même سخان، donc تيسخنوا le produit، ملي كيسخنوا ال produit كيدخل حسن la peau. انا الا كنشوف هنا حيت عندي مرايه، donc غير باش نعرف راسي اش كندير. Donc j'étale bien هادشي، هادي بحال كدير شي écran solaire، ça protège. راه كنت كتبت واحد l'article عليها، n'hésitez pas ديروها partout. Voilà، déjà كيحيد ليا داك les rougeurs اللي عندي، حيت انا عندي واحد الحموره تكون هنا وهنا وهنا شوية وداكشي ما تعجبنيش. هذا تيقاد le teint مزيان. دابا غنخليها شي شوية تيبس، donc غادي نبدا نصوب حجباني ومن بعد نرجع ندير la poudre. Alors حجباني تنستعمل deux trucs، تنستعمل هذا ديال Yves Rocher، ما بقاش منه بزاف، la couleur blonde، و تنمشط بهاد المشطه، كندير فيها القطن لان حرشه بزاف، ديال Elf. C'est pas ça là، c'est juste que حرشه بزاف ملي تنديرها. Donc حجباني تنجي باش يبقاو هذا la forme ديالهم naturelle، باش نكمل عليهم تنجي هنا تندير واحد الخط. إيه، شوفوني و ديروا بحالي. كنحاول ما نكثرش بزاف لان ما كيعجبونيش داك الحجبان اللي كيكونوا tracés، كيجيوني شوية ما كيجيوش naturels و كيبانو شوية vulgaires زعما، ما عرف. Mais هذا فكرة ديالي، الا كتعرفوا تخاصيوهم وكتخاصيوهم تخاصيوهم، انا vraiment غير كنقيسهم شوية هكا. اللي غيسولني على شنو كندير لهم، كندير لهم الفوق تندير la cire عادية، والتحت تنصوبهم بالخيط. عند واحد المرأة تنعرفها تصوبهم لي شحال هادي، هي اول وحده قاص لي حجباني وداكشي. Donc غادي نمشطهم باش le produit غادي يوصل لكلشي، ما يبقاش داكشي هكا حرش بحال مرسوم. هنا غادي هذا باش يبانوا يكون عندهم واحد l'esprit معمر. ها نتوما ملي غندير هكا غادي يبان داكشي من بعد، ما كاينش فرق، mais ملي كنقرب شوية غادي يبان لكم comme quoi راه كاين شي عمارة هنايا شوية. Voilà، donc vraiment غير كنقيس حجباني، ça prend pas beaucoup de temps كاع. دابا غتكون ملي غتقيس وجهكم غتبقى la BB crème ولات شوية mate، ما بقاتش هكاك بحال مفزقه شوية. غادي نديرو une poudre. انا كندير la poudre ديال ميبولين سميتها Fit Me، la couleur 130، غير حيت انا بيضة بزاف malheureusement. Mais la poudre ديما ما ديرولهاش هكا، ما تبقاوش ديروها بحال، خاصها تكون هكا، كتحطوها بحال تتحطوا la poudre فوق la BB crème اولا فوق ال fond de teint اللي تستعملوا نتوما، لان الا جريتو la poudre بحال ما درتو والو، غترجعوا لداكشي اللي كنتو فيه في الاول. حاولوا تانسيستيو في هاد la zone اللي سمعتو بها la zone T، ها هي، حيت هي اللي تتزيد le plus مع الوقت مع النهار، هي اللي تتعمر. Voilà، هادي غير باش la BB crème تبقى plus longtemps وكيعطي داك l'effet شوية mat، ما كيعطيش داك l'effet بحال راك عاد خرجتي من la salle sport، كيجي pas mal. Voilà، donc غير شوية ما تحتاجوش منها بزاف. Alors من بعد شنو كندير؟ كنسمي انا هاد القضية كنحفر عيني، كنديرها chaque jour تقريبا. كيعجبني تكون عيني محفوره. تناخذ واحد la brosse، هادي ما عندهاش ماركه، والله ما عقلت منين شريتها، mais هانتوما حاولوا تشوفوا كي دايره. مدورة normal. هذا هو le vernis اللي درت لكم في داك la photo اللي عجبتكم. كناخذ un peu de produit، هادي c'est une poudre pressée، يمكن poudre compacte ديال Flormar. انا حيت la couleur تتعجبني تنستعملها حتى في ال contouring وداكشي، داك الاضاءة وداك التخربيق اللي تيديروا، mais انا دابا غنديرها غير في عيني. Donc غادي نجيب منها شوية هنايا وغادي ندير واحد ال mouvement من هنا حتى لهنا، حتى لهاد البلاصة فين عندي حاجبي، شوية د ال produit هكا. هانتوما شوفوا الفرق، غتبان عيني بحال فيها شوية ديال الظل. هذه اللي هنا، غنعاود la même chose هنا. Voilà، نحاول نقاد هادشي. وديما le plus important في الماكياج، اهم حاجة هو ما يكونش عندك un trait هنا بين هاد البيض اللي هنا وهادشي اللي هنا، يكون هادشي normal كيبان بحال مظلل، حيت اصلا c'est un fard à paupières، خصو يكون un fard بحال ظل، un eye-shadow. Donc ديما gardez ça en tête. Donc هذا غادي نبداو به هكا. Ensuite غادي ناخذ انا une autre palette ديال Flormar. انا غير كنوريكم les marques اللي كنستعمل، mais يمكن لكم ديروا n'importe quelle هذا اللي عندها la même couleur. الا لقيتو la même couleur ديروها. انا غير كنقول لكم les marques اللي كنستعمل في الدار زعما d'habitude. غناخذ هاد le blanc، واش كيبانوا لكم les couleurs؟ Je pense هاد le blanc هذا اللي هنا، وغنديرو تحت حاجبي باش غادي يبان بان راه عندي واحد العين مهزوزه، حيت اللي عنده عينو بحالي c'est-à-dire محلولة راه كيتغطى منها واحد une bonne partie. هاد القضية مزيانه، وما تكبروش هاد البلاصة ديال تحت الحاجب باش ما تبانش عينيكم مسدودة، parce que l'effet المفعول المقابل هو انها تتبان مسدودة بزاف الا كبرتوها. ونفس هاد البيض ب la même brosse اللي استعمل، بنفس الشيته اللي درت بها الظل الاولاني كاع. Donc غندير هنايا voilà. غنعاود نرجع لهداك la palette اللي انا فيها، غنخليها وغناخد هاد ال marron الفوقاني، ماشي ال brillant اللي هذا ال mat، هاد الفوقاني. غناخد une brosse حتى هي شريتها من Flormar، كتعجبني هاد la marque، je trouve que le rapport qualité prix مزيان، ما غالياش بزاف، les produits ديالها de bonne qualité. وهادي c'est une brosse عندهم ديال fard à paupières، قول لهم brosse fard à paupières غيعطيوها لك. شنو غندير بها؟ غادي نديرها تحت من عيني هنا، وغادي ندير هاد البلاصة تولي plus مغلوقه باش تبان اكثر محفورة، لان حنا دابا هذا الماكياج بحال تقول ديال العشية حتى le soir كاع. Donc غادي نبدا هنا، غندير قطيره هنا ونخليها هكا بحال un C، وندير هنا le même C، ها هو حرف C اولا هنا demi-cercle اولا اللي بغيتو. وهنايا غناخذ le même truc، وشنو كندير؟ كنبرك عليها بصبعي هكا باش كتحل، كنجي نحطها تحت عيني، كنشوف الفوق، انا نشوف في المراية deux secondes. Voilà، غندير la même chose هنا. Voilà، دابا داكشي اللي مخمج الفوق داير بحال ال C، غنعاود نرجع لداك la brosse الاولى اللي فيها البيض، نمسحها في يدي ونجي هنايا ونطلق le produit. نبقى ندير داك le mouvement ديال ال C، ولكن نحاول ندخل ال produit في عيني باش تبان عيني محفره خلاص اكثر. وهذيك البلاصة اللي بقات خاوية هنا ما تخافوش، غادي نعاود نقادوها حتى هي. Voilà، دابا عيني كتبان مصاوبه بحال راه عندها forme، الحفرة ديالها ها هي وداكشي، غير تنحاولوا نبينوها اكثر. غادي ناخذ واحد la palette بحال اللي قلت لكم ديروا n'importe quelle palette. هذه كانت جابتها ليا ma tante من cadeau، ما عقلتش منين. C'est une palette ديال Studio Makeup هي، وغادي ناخذ منها هاد la couleur bronzé doré، ها هي. غناخذها ب la brosse نيت ديال ال truc ديال هذا، وغناخذ هاد le côté، les deux côtés، ولكن نوريكم اي côté لاش كيصلح. غناخدها sur هاد le côté. هذا il est très pigmenté، donc غندير منها غير شويه، غادي يبان. ها هو، je sais pas واش كيبان لكم، انا راه كيبان لي صفر بزاف، زعما doré. ما عرفتش كيبان صفر في الكاميرا، mais راه c'est plus doré. وغنحطو في الكواره د العين لا بغيتو، في بلاصة فين العين تتحرك. هنا راه تقدروا تحسوا بها ملي تكونوا كديروا مكياج، تحسوا بها. donc غندير هاد هكا. اللي نسيت ما نديرو، ما قلت لكمش في الاول، قبل ما كنبدا المكياج كندير واحد labello ولا شي حاجة هنايا تحت عيني، تحت عيني فمي، باش ضحكني راسي، باش نلقى ملي نجي ندير ال rouge à lèvres من بعد نلقى ma bouche واجده، ولكن نسيتو. وكيعجبني هذاك labello اللي كنت درت في la page. Pardon، غناخذ هاد le côté. Donc دابا درت هذا، غناخذ هاد le côté اللي بقى وغنديرو في هاد الطريف اللي بقى هنا د العين، وغنخلطو مع داك ال marron اللي درت قبل. ها هو باش كيجي dégradé، وكتجي العين assortie بحال الحوايج، بحال اللي كنديرو ال sac بحال الصباط وداكشي، حتى العينين بحال بحال. Voilà، voilà. Donc ها حنا فين وصلنا دابا، ما بقاش بزاف. الا وصلتو حتى لهنا ما بقاش بزاف. Alors دابا شنو غادي ندير؟ غادي نديرو eyeliner. Donc انا كنستعمل عاود الايلاينر ديال Flormar، هذا vraiment je l'ai depuis longtemps. هاكو je pense la clé ديال الايلاينر انا غنوريكم كيفاش كنديروه، هو ديروه رقيق. هادوك les eye-liners غلاض انا ما كيعجبونيش، ما كيجيوش معايا وما كيعجبونيش بجوج حوايج، وما كيجيو مع حد. Je pense que ال eyeliner قد ما كان رقيق وكيتخاصي العين قد ما احسن. Donc وما كنكحلش انا بزاف، mais غنقول لكم une option اللي كتبغي تكحل. انا دابا هي الاولى، واحد le crayon كنت شريتو ديال Golden Rose من Beauty Success، واحد la pâtisserie هي الجوع، واحد la parfumerie، كيجي doré، كيجي هذا راه كيبان لكم marron، راه شوية doré، تيجي زوين في تحت العينين. انا ما كنكحلش حيت العينين déjà ما كبارش بزاف، من تنكحل تجيب لي الله بحال راه زادو صغار وداكشي. Donc نرجعو لقصص نض ايلاينر. غنديرو ايلاينر هذا vraiment عندي قديم mais ما كنستعملوش بزاف، غنحاولوا نديرو رقيق. انا غنحاول نشوف هنا وشوف الا تبعتو معايا. كنبدا في الوسط، vraiment كنبقى حاله عيني وجبدها. هنوريكم هنا. خلي هاد la partie حتى من بعد ونشرحها لكم. هنا رقيق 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 رقيق، راه c'est important. كيجيب لكم الله ما كندير والو، ولكن ملي غديروها راسكم غتشوفوا الفرق. انا لقيت les deux، كتبان لكم في هاد الزغبه ما عرفت منين جات، وبعدين هنا خلينا نخدم. Alors غنديرو هكا. Voilà، دابا la pointe ديال الايلاينر، انا شنو كندير باش ما كنصدعش راسي؟ كنشوف الاخر د حاجبي، وكنشوف هاد العين هادي الاخر ديال العين فين جات، وكندير واحد الخط. ها هو شفتوه، وبقى لي هنايا داكشي اللي شاط لي من العين، اللي شاط لي الماء اللي بقى لي، وكنلاقيه هنا بحال شي مثلث وكنعمرو وكنعمرو. هذه الحاجه، هذه البلاصة الوحيدة فين كنستعمل vraiment ال produit ديال ال eyeliner، c'est pour ça كيبقى ليا بزاف، ما كنديرش منه vraiment بزاف، كندير منه هاد شوية صافي. كتجي العين مجبده، داكشي اللي بغينا حنا، داكشي الخطوط وداكشي. يلا انا ندير العين الاخرى بالزربه، انا معكم. حاجة اخرى بالنسبة للايلاينر، انا ما عمري ما كنشري هذاك waterproof ديال زعما اللي ضد الماء، اللي زعما كيصوب كيبقى مع كي résister الماء، حيت اولا كتجيني فكرة بعيدة لواحد زعما حتى على العومان وداكشي، كتجيني فكرة بعيدة لواحد يعوم بالمكياج وصعيب في التحياد، vraiment صعيب. هنا خرمجتها، دابا نعاود نصوب. Bon، من غير هاد الجهة المخرمزه ça va عليا، راه درت ديما عندي مشكل كتوقع لكلشي je pense. Bon، حتى يبس وغادي نوريكم واحد الطريقة باش تحيدوه مزيان، c'est une manière باش نوريكم. عين وحده بعدا مصوبه. نجبدو عينينا ما عندنا كاع. Donc voilà، بغيتو تحيدوا le produit اللي زايد، خذوا شوية ديال داك la BB crème اللي درتو في الاول الا ما كانتش بقى لكم، ومسحوا بها le truc هنايا et c'est parti. داكشي علاش important ما ديروش داك ال fard à joues وداكشي من الاول، وجيبوا هنايا شوية ديال هذا باش تنقيو tout ce qui est fard à paupières وداكشي. وخلاص هذيك الجهة اللي قلت لكم عربز دابا في الوسط. غادي ناخذ le côté هذا وغادي نعاودو نديرو فوق منها شوية ديال ال doré غتمشي. Voilà c'est pas mal. دابا ma partie préférée اللي هي الماسكارا، راه هضرت لكم عليها بزاف. Je pense هي الحاجة الوحيدة اللي كندير chaque jour. J'adore mascara. انا كنستعمل le Rocket ديال جيمي Maybelline، il est très populaire، ولكن عنده علاش vraiment c'est un mascara واعر بزاف. كنت كندير واحد شحال هادي ديال ديور سميتو Dior Show، مزيان mais غالي، كيجيني انا غالي بزاف وما كنلقاهش ديما وكنبقى مفقوصه وداكشي. حتى لقيت هاد Rocket هذا، لقيتو عند واحد صاحبتي واستعملته وعجبني. هانتوما ها la brosse. ودابا mascara. Alors شنو غنديرو؟ ماسكارا غادي نحركوه نزيكزاكيو هنايا وعاد ندورو وعاد ندفعو ال produit باش نحسو بان راه كنديرو شي حاجة. الا لصق لكم ماسكارا في هاد البلاصة اللي فيها ال doré وداكشي، ما تبقاوش تخربقوا وتمسحوا وتعاودوا ديروا داكشي، non، خليوه حتى يبس مزيان تتساليو نتوما كاع. وخذوا coton-tige اللي تتمسحوا به ودنكم وديروا ودوزوا عليه غادي يطير، حيت الماسكارا ملي تيبس تيولي بحال فراتة الخبز، غير حيت لاصقه على حجبنا ما تيبانناش. Mais الا كانوا شي وحدين فيكم تينعسوا به بحالي انا شي مرات كنفيق الصباح كنلقاه مفرتت تحت عيني، donc غندير العين الاخرى عاد ندوز هادي راه غير la première couche. انا j'adore ال mascara vraiment، تيصوب العين، تيتخاصيها، تجي واحد le côté ça donne واحد le côté قطيطه، c'est très joli. تنشوف فيكم face باش هذا بلاتي نسالي. وهاد le Maybelline il est vraiment زوين. وعافاك بلا الا كانت شي وحده ما تديرش ماسكارا لتحت تبقى تقول لي لا ما ديروش وهذا، انا تعجبني تعجبوني حتى les faux cils، راه غير c'est pas pour tous les jours، ماشي ديال كل نهار نبقى ندير les faux cils وداكشي، ولكن زوينين تيجي. كيقدر يكون مكياج زوين غير ب les faux cils وش هاد ال fard à paupières، ماشي كاع ضروري زعما الاخر. شتيو النخلة اللي عندي في شعري بحال شي قليب. Alors غنشوف فيكم دابا نعاود نزيد شوية حتى في les critères ديال الزين العربي وداكشي، خصهم يكونوا العينين مشفرين وكبار، وهادشي اللي كيصلح هادشي اللي كيدير المكياج اللي يمكن لكم ديروا هو انكم تبركوا هنا، طلع لكم هاد البلاصة اللي شوية rose مازال كتبان، وديروا كحول كحل باش يجيو عينيكم encore plus كبار. انا سمحوا لي من الماسكارا تياخذ لي بزاف الوقت حيت كيعجبوني vraiment، j'adore ال mascara زعما غنبقى نقول لكم ديما كي vraiment كيعجبني. ها نتوما يابس يفران فيها الجو، يابس تيبس الناس. شنو بقى لنا؟ بقى لنا ال blush. Alors blush ولا fard à joues، انا كندير هذا ديال 1000، شريته من داك بيم. الا كنتو ساكنين في grande ville راه بيم فيه كل جمعه تيكون واحد stand ديال بيم، تيجيبو كل سيمانه شي حاجة. هو منين شريت انا هذا، غناخذ une brosse ديال Sephora عادية، خذوا n'importe quelle brosse غير ما تكونش كبيرة بزاف بحال ديال la poudre. ضحكوا غيطلع لكم هنا، ما تقيسوش هنا. انا ما درتش ال contour، ما درتش ال highlight، حتى الفيديو اخرى نديروها. بلاصة فين كنضحكوا كنديروا هنا ال rose. انا حيت بيضة كندير tout ce qui est rose orange. Plutôt كندير tout ce qui est rose، سمحوا لي التليفون، كندير tout ce qui est rose، واللي سمرا فيكم اللي غادية شوية ال couleur bronzée وداكشي، اولا سعداتكم، وثانيا حاولوا تاخذوا les couleurs شوية orange غادي للغوج وداكشي هو اللي غيجي معاكم، داك les blushs ال orange هما اللي غادي يجيو معاكم. Donc voilà شنو هادشي. OK، بقات لنا حاجة اخيرة في هذا المكياج السهل بزاف، هو اننا نديرو العكار. انا استعملت L'Oréal سميتو Color Rich ولا ما عرفت، كنت مخلطين ال français و l'anglais. ها la couleur ديالو هو اللي درت بوحدو بلا crayon بلا حتى حاجة، غير باش يعطيني واحد l'effet nude كيبري. واخا انا ال nude ما كيعجبنيش بزاف، mais ما يمكنش ندير une couleur بحال هكا وندير الغوج اولا ندير ال rose ولا c'est moche، حيت حتى اللي كديروا surtout في هاد البلاصة هادي، surtout في هاد البلاصة ال dorée هي اللي تكون تاسورتيوها مع votre bouche. التكنيك باش ما يبقاش يلصق لكم غجال اللي خصنا لكم، ديروا votre doigt، ديروا له هكا tout ce qui. انا ما لصق لي والو حيت عرفت كيفاش كيلصق شوية هنا في الجناب، donc هذاك دابا واخا نضحك واخا نهضر واخا هذا ما يوقع والو. نطلقوا الشعر. نديرو داك face اللي كترجع لواحد زوين. Voilà la vidéo تسالات. انا درت لكم داك المكياج ديال الفيديو الاولى. فيديو الثالثة ان شاء الله غادي نوريكم البلاصة فين تندير المكياج ديالي وفين تن هذا، ونحاول نديرو شي tag ولا شي حاجة. الا عندكم شي افكار شي فيديو اللي بغيتوني نديرها غنديرها. وصلني واحد ال commentaire ديال داك les get ready with me اولا كيفاش زعما كنتوجد باش نخرج، حتى هي غنديرها، c'est-à-dire بلا هضره غادي نهضر في ال voix off وغادي ندير المكياج هذا. المرة الجاية نوريكم في une autre vidéo، عاود نوريكم peut-être des ongles اولا شي حاجة، انا مازال كنفكرش ما ندير. Voilà، شكرا بزاف عاوتاني اللي تفرجوا في la vidéo ديالي واللي غادي يخليو لي commentaire واللي غيديروا like. سيروا ل ma page Beauty Tricks from Morocco، راني غنخليها في la description وديروها. الا عندكم une question زعما خاصة بشي produit قولوها لي. Tout ce qui est base de visage وداكشي انا ما كنديرش ال fond de teint نهائيا، حيت ما كنبغيش داك le côté كيجي بحال الكيك وجهي ولا ما كيعجبنيش، كيعجبني وجهي يبقى خفيف، و surtout ما كيعجبنيش وجهي يبقى كيبري. Voilà هادشي اللي كان عندي ما نقول لكم. J'espère que عجبتكم la vidéo، نتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله. بسلامه.